السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. يا رب تشوفون هذا الفيديو أنتم بألف صحة وعافية. اليوم عندنا وصفة خفيفة لطيفة لذيذة بكل ما تعنيه الكلمة، لذيذة مرة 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 مرة. وإذا ما صارت معكم لذيذة معناته في خطأ سويتوه. anyway راح تكون مرة سهلة وسريعة جدا. في مقلاية على النار راح أحط شوية زيت، طبعا أنا خليتها ساخنة جدا بحيث إنها تتكشم وتتحمر نفس الخلطة سريع سريع. عندي البصل وفلفل الرومي، تقدرون تستخدمون فلفل الوان، ممكن تستخدمون بصل ابيض بدل البصل الاحمر اللي تحبون. طيب، على قدر ثاني راح احط شوية رز مع موية حارة طبعا، وكمان مع شوية ملح وشوية زيت. تحبون تضيفون بهارات صحيحة ممكن، او ممكن بدون ولا شيء. انا صراحة حطيت شوية زيت مع ملح مع موية وسلقته بالطريقة العادية لاني ابغى نكهة الحشوة تكون هي اللي واضحة، لانه الحشوه اللي احنا راح نسويها الحين راح يكون فيها كريمه وفطر واشياء، فاحابه تكون هي اللي طعمها واضح اكثر من انه انكه الرز وانكه الخلطه، عرفتوا؟ anyway الحين راح بعد ما تحمر عندي وتغير لونه راح ابدا اضيف الدجاج. عندي تقريبا احنا تقريبا شخصين، فراح استخدم صدرين دجاج قطعتهم مره صغير. الحين راح ابدا اشوحهم وراح ابدا كمان اضيف الماشروم يعطي طعم مرة لذيذ. لو عندكم او لو تحبون الماشروم تقدرون تستخدمونه، ما تحبونه او مثلا ما عندكم تقدرون تستغنون عنه، لكن الناس اللي تحب الفطر او الماشروم تجربه لانه طعمه دايما لذيذ مع الدجاج وكشنة الدجاج، دايم لذيذ، خاصة اذا كانت مع شوية كريمة طبخ ولا احلى من كذا. طيب كمان في اختيار اللي هو اختياري، تحطون ثوم فريش. انا ما راح احط لان البهارات راح تكون عندي موجود من ضمنها ثوم مجفف، فاستغنيت عن الثوم الطازج. طيب الحين بهذه الطريقة بس راح اضيف شوية بهارات، راح احط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف بهارات اللي اتعامل معاها. يا جماعة الخير لايف ودكم بهارات جميلة ولذيذة، وصدق يقول من زانت بهاراته زانت طبخته، لأن البهارات تفرق طعمها في الأكل. فراح أحط لكم إن شاء الله صندوق الوصف الرابط كيف تطلبون من عندها. وبس حطيت شوية ملح وفلفل أسود فقط لا غير، لأنه هذا الميكس رهيب. طبعا هذه البهارات اسمها بهارات بديل الماجي. شايفين كيف راح اخلطها وراح اشوحها الين تنضج عندي تماما او الين تغير لونها. تقريبا هذه الفترة تاخذ دقيقتين، عشان كذا انا سرعت الفيديو شوي عشان ما يطول عليكم. تقريبا دقيقتين بالكثير راح تكون عندي جاهزة. طبعا في هذه الاثناء اللي افرانهم تطول يعني يبغى لها وقت على ما يعني على ما تحمى، يقدرون يحمونها من بدري او يسخنونها من بدري. طيب من فوق ومن تحت بدون هواية طبعا. الحين راح اضيف كريمة الطبخ واخليها يعني تطبخ شوي تثقل معاي، بعدين راح اوريكم شلون راح نسوي. وبس راح اجمع كل المكونات هذه اللطيفة وراح اخليها شوي، وبعدها راح اضيف مكون جبن اختياري طبعا. تقدرون انواع الحين انواع جبن صايرة مرة بالالاف كثير انواع جبال. فانا اليوم راح استخدم بارميزان اوريجانو، راح يكون مش مستورد، لا يكون محلي. تختارون تبون طبعا هو بالكيلو يجيكم. خلطت المكونات شوي وصارت الحين الحشوة معي جاهزة. الحين في الصينية راح احط كل الرز اللي سويته. راح اوريكم حركة بسيطة او طريقة بسيطة بحيث انه الحشوة كذا تتداخل في الرز وتاخذ نكهة كذا. راح اوريكم. الحين بعد ما وزعته شوي راح اسوي بهذه الطريقة بحيث ان الحشوة تتغلغل بين الارز، لما تجون تاكلونه يصير تحسون ان الحشوة ماخذة يعني كيف اقول لكم متجانسة مع بعض. anyway جربوها وراح تعرفون ايش اللي اقصده بالضبط. الحين راح احط الخلطة خلاص فوق. زي ما قلت لكم انه الفرن يكون شغال قبل بوقت من فوق ومن تحت. تقريبا راح ياخذ 5 دقايق بالكثير، ما راح ياخذ وقت طويل. بعد ما سويت الطبقة الثانية بس راح اضيف فوق على الوجه اختياري طبعا اللي هو الموزاريلا. انا عندي الموزاريلا هذه
كأنها قالب كذا، راح استخدمها وراح افتتها، احاول افتتها. بالاصح هي صارت قالب، هي كانت مبشورة وبعدين مع الحرارة قبل يعني قبل، يعني تقريبا امس مع الحرارة ذابت وصارت قالب. المهم اني راح استفيد منها في جميع الجهات. فراح الحين انقلها على الفرن، والحين يا تبارك الرحمن صارت معي جاهزة. اسرع من كذا ما فيه يعني. اللي يبي وصفة كذا سريع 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 تقدمونه بالطريقة اللي تحبون، وبألف صحة وعافية عليكم مقدما. لا تنسون تمنشنون حبايبكم، واشوفكم في فيديو قادم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. واو، طعم رهيب.